ازيك؟ الحمد لله. انا لو كنت اعرف انت موجوده امبارح كنت طلعت سلمت عليكي. مش فارقة كتير. وانت زعلانه؟ لا، هزعل من ايه وهزعل ليه؟ انا بطلت ازعل من اي حاجة. بعدين هو انا كنت مهمة بالنسبة لاخويا عشان ابقى مهمة بالنسبة لاي حد تاني؟ عندك حق. ولو انت مش طايقه تشوفيني انا عذراكي. انا مش عايزة كلام كتير، ولا عايزة حد يعتذر لي ولا يقرب مني، ولا حتى يبرر لي هو عمل كده ليه. انا كل اللي انا عايزاه ان انا اعيش في هدوء. انا اللي حصل لي خلاني ابقى فاهمة الناس كويس قوي. تفتكري انا ما حصليش حاجات في حياتي بينت لي ان انا ممكن اكون كنت غلطانه في مواقف، بس عايزه اصلح غلطي؟ مفيش حاجة بتتصلح ومفيش حد بيتغير. ازاي بقى؟ انت مش قلتي انك اتغيرتي؟ لا، انا ما قلتش كده. انا قلت اني عرفت وفهمت، والتجربة اللي انا عشتها مش عايزة تتكرر تاني. عشان كده هبعد عن اي حاجة ممكن تأذيني. انا محتاجه لك قوي. انا كمان كنت محتاجة لك قوي. فاكرة كلمتك كم مرة عشان تنجديني؟ قلت لك قولي لانكل شاوين ان جلال كذاب. بس جلال قال لنا انك تعبانه ولازم تتعالجي. وهو من امتى اللي بيدخل عند جلال المستشفى بيتعالج؟ ايوه بس انت اخته. بتحكي على نفسك ولا بتحكي عليا؟ انت عايزة تفهميني انك مش عارفة جلال كويس؟ تعرفيش ان هو عمل كل ده عشان يكوش على كل حاجة؟ زي ما انا متأكدة ان هو بيعمل معاكي كده دلوقتي. بس زي ما اديتيني ظهرك انا كمان هديكي ظهري. وحشتيني. انت خرجت امتى؟ ايه ده؟ بقول لك وحشتيني تقول لي خرجت امتى؟ لا كده بقى هرجع السجن تاني لحد ما يبان اخرها ايه. لا لا لا، اتفضل. ايه بقى؟ مالك؟ مفيش. مفيش ايه؟ اوعي تكوني زعلانه انك شفتيني. لا طبعا بالعكس. عكس ايه؟ انا مش شايف اي عكس خالص. ايه المقابله دي؟ انا كنت فاهم ان اول ما هتشوفيني هتعملي بقى زي الافلام ويغمى عليكي وتترمي في حضني. ايوه كده اضحكي. تصدقي بقى اما بشوفك بتضحكي ببقى مش عايز اي حاجه تاني من الدنيا. ايه بقى البصه دي؟ افهم منها ايه؟ لا لا انا كده قلبي ما يستحملش. تعرف يا ماهر، انا بقالي فتره كبيره قوي انت الوحيد اللي على بالي. ايوه بقى كده. ايوه كده. رد فيا الروح. تعرفي بقى ان انا كان ممكن اقعد في السجن، بس خرجت عشان اشوفك. يا سلام، يعني هو بمزاجك؟ اه بمزاجي طبعا. انا مستعد ارجع السجن تاني واخرج تاني وارجع واخرج. بقت حاجه سهله بالنسبه لي. بص بقى، عايزك من هنا ورايح تشيلي اي حاجه من دماغك ولا تشغلي بالك باي حاجه تضايقك ولا تزعجك. انا خارج وكل اللي في دماغي انتي، واللي عمله جلال انا مش هسيبهوله. ايه يا عم الدخله دي؟ مش تكح ولا تخبط؟ مش يمكن في حاجه كده ولا كده؟ عاجبك يعني الخضه اللي انت خضتها لها دي؟ مش تقولي اللي عندك ضيوف النهارده؟ على اللي كنت مرحب بيهم. وانت يا بيه، طلعت من السجن امتى؟ لا انا لسه ما طلعتش من السجن، مستني الافراج. ظريف ودمك خفيف قوي. لا بتكلم بجد. اصل واحد جوه السجن غير بره السجن. انا اكتشفت ان اللي بره هم اللي مساجين. جوه السجن بقى كل واحد حر، وشه مكشوف، بيقول اللي هو عايزه وهو واضح. لكن بره السجن كل واحد حاطط وش قدام وش ومستخبي وراه.
يعني مش حر ولا ايه؟ انت فيلسوف وبتقول كلام كبير وبتفهم كمان. ماهر كان صاحب بابا الله يرحمه وهو جاي يطمن عليا بس. لا انا مش جاي عشان صاحب بابا، انا جاي عشانك انت. ده انت بجح وقليل الادب صحيح. لا وقليل حاجات تانية كمان، تحب تشوف؟ طب ماهر معلش انا هبقى اكلمك انا. انت اصلا مين اللي هيسمح لك ان انت تكلمي واحد زي ده؟ بقى يا حبيبتي. وانت ما تجيش هنا تاني، انت فاهم؟ اوعى كده، انت زباله. تعالي هنا. انت ازاي تقولي كلام زي كده؟ الواحد هيبقى جوزك كمان شويه، ها؟ علشان واحد حقير زي ده. اوعى ايدك ماهر. استنى انا جايه معاك. انت رايحه فين؟ بقول لك ايه جلال باشا، لا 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 عيب، عيب قوي. انت راجل متربي في مدارس اجنبي، يعني اكيد علموك الادب والذوق والبروتوكول، وفهموك ان الحريم لازم تتعامل معامله ارق من كده، وخصوصا لما تكون حاجه رقيقه كده زي كارمن. كارمن تعالي معايا. انا مش قاعده في البيت ده ولا ثانيه. انا اللي اقول مين اللي يقعد ومين اللي ما يقعدش، وكلامي يتسمع. انا اللي مسؤول على البيت ده. وانت تطلع بره حالا بدل مش هتشوف الشارع ده تاني. يما قلبي يا لهوي، وقع في ركبي وركبي بتخبط على الجيران. بالراحه يا عم الجامد، بالراحه مش كده. بقول لك ايه يا حبيبتي، انا عايزك بقى تطلعي تاخدي شاور وتنامي لحظه بس، في بينا مشاعر حبيه، وتحلمي احلام سعيده، لان الفتره اللي انا قضيتها في السجن علمتنا حاجات كتيره قوي تخليني اقول لك اطمني. ها اطمني. ترفضيني عشان خاطر الحقير ده؟ انا ما رفضتكش عشان حد، انت اللي كرهتني فيك. مش كده يا كارمن، احنا في الاخر يعني عيله واحده. انت اللي بتقولي كده بعد كل اللي عملوا فيكي؟ عملت فيها ايه؟ ها؟ ما تنطقي، انا عملت فيها ايه؟ اكيد انت فاهمه غلط يا كارمن، يعني جلال عايز مصلحتي ومصلحتك، واهم من ده كله مصلحه العيله. صح يا جلال؟ حبيبتي يا لميا، انا عايزك تفهميني. فهمي عشان مش فاهمه اي حاجه. كارمن انا عارف ان انت مش مستقره، بس انت اقوى من كده بكتير. اقول لك على حاجه، انت عارفه الناس لما عرفوا ان احنا هنتجوز، مش عايز اقول لك كانوا فرحانين قد ايه، وانا متاكد كمان انك فرحانه. صح؟ ايه رأيك بقى؟ أكيد هنا أحسن وهتغير جو أكتر. ماشي. أنا مش عايزاك تبقى زعلان. انا مش زعلان، انا كان عندي امل. ولسه الأمل موجود. الدكتور قال النتيجة النهائية هتيجي بعد العلاج الطبيعي. مش دي الحكاية، مش حكاية علاج طبيعي. العملية إما نجحت أو لا. يا حبيبي عايزاك تبقى متفائل، ما تبقاش متشائم كده. عارفة أنت جميلة أوي. عارفة إن أنا جميلة، وعمري ما حسيت إن أنا جميلة غير وأنا معاك. حتى بعد ما عرفتي أنت هتبقى زي الفل، وهتقوم على رجلك زي الحصان. في مثل فرنساوي بيقول aujourd'hui plus qu'hier moins que demain، يعني كل يوم بحبك عن اللي قبله. وأنا كمان بحبك. شوفي الحمد لله على السلامة. أهلا يا غريب، أهلا يا حبيبي. الحمد لله على السلامة يا فندم. ازيك عامل إيه؟ أنا زعلان بس إن حضرتك ما كلمتنيش قبل ما تركب الطيارة، على الأقل كنت انتظرت حضرتك في المطار. طبعا، بس ما هي اللي قالت إنه مفيش لزوم حد يعرف. أنا؟ أنا صح مظبوط. بصراحة أنا قلت إن هو لو قابلك هيفضل يتكلم في الشغل وعن تفاصيله كمان، وهي تعبانة عايزاه يستريح. فعلا عندك حق. طب أنا مسموح لي أقعد مع فهد بيه شوية ولا ما ينفعش دلوقتي؟ لا دلوقتي ما ينفعش عشان أنا تعبان